بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع ممكن يكون جديد للبعض ومعروف جدا للبعض الآخر. هو موضوع اسمه هوموفونز، والهوموفونز اللي هو الجناس الصوتي. يعني جناس صوتي عبارة عن كلمات لها نفس النطق، نفس الصوت، لكن تختلف في المعنى وتختلف في السبيلنج بتاعها. يبقى homophones بنقول إن هي they are words that have the same sound but different meaning and spelling, or different meaning and different spelling. طيب هناخد بقى أمثلة، هناخد مجموعات من الكلمات نطقها واحد لكن معناها مختلف، والكتابة بتاعتها السبيلنج بتاعها والليترز بتاعتها مختلفة. فعندي هنا أول جروب 3 كلمات باي وباي باي، هو نفس النطق. طيب لما نيجي نتكلم عن باي بي واي اللي هي معناها بسايد، بجانب. طيب باي بي يو واي اللي هي purchase يشتري. وعندي كمان باي بي واي اي اللي هي جود باي. طيب نيجي بعد كده للكلمتين دول، الجروب الثانية دي air. طيب air A-I-R اللي هو الهواء، اتموسفير، واير H-E-I-R او air لو مش هننطق الار اخر الكلام، يبقى the person who inherits something، الوريث. يبقى الوريث اسمه heir. طيب المجموعة اللي بعديها bury. في bury B-U-R-Y اللي هو to put something underground، يدفن، bury. وعندي bury B-E-R-R-Y اللي هو fruit، التوت. طب نشوف المجموعة اللي بعديها يو ويو. يو واي او يو اللي هو ده بروناون، اللي هو البيرسونال بروناون. طيب نيجي بعد كده ل يو اي دبليو اي اللي هي فيميل شيب، الماعز. كلمات بعديها تشيلي، نفس النطق واحد لكن الكتابة بتختلف. طيب تشيلي CHILE دي الكونتري اللي هي دولة تشيلي. تشيلي CHILI اللي هي بيبر، الفلفل الحار، بيبر. تشيلي CHILI. طيب تشيلي CHILY اللي هي فروستي، لما اقول الجو تشيلي معناها ساقع جدا. طيب نيجي بعد كده هولي HOLEY means full of holes، لأن كلمة hole ثقب. هولي اللي هي full of holes. هولي HOLY مقدس، ما اقول هولي بوك، هولي قرآن، sacred. آخر كلمة هولي WHOLLY معناها completely، entirely، كلية أو كاملة. ده بكده لحد كده بنكون غطينا جزء بسيط جدا من الهوموفون اللي هو الجناس الصوتي. وبنقول تاني هي عبارة عن كلمات لها نفس النطق، نفس النطق، لكن تختلف في المعنى وتختلف في السبيلنج. وهنا بنكون انتهينا موضوعنا النهارده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.